سلام عليكم بناتي وخواتاتي وولادي اللي راكم تتابعوا فيا. نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الغزالات اتوحشتكم، وهذه غيبه غيبتها على بناتي. كنت خدامه وكانت عندي la charge تاع الخدمة تاع كل يوم، ما قديت نطلق لكم، ما قديت نصور لكم، ما قديت والو. المهم بديت راني شوية شغل بدات تخفف الدعوة ان شاء الله الرحمن الرحيم، والايام بيناتنا ان شاء الله يا ربي. ني جاية نقول لبناتي باللي هاد الخطرة chargée الخدمة، chargée بزاف. في شهر قعدت نهار بالك ولا chargée بزاف الخدمة، خدمت انا وبنيتي، واليوم راني باغية. بمناسبة الاحتفال على الزفاف تاع ولدي، تلاقينا بال traiteur بنتها جميلة، بنت جميلة دارت لنا عشاء ما شاء فطور ما شاء الله ما شاء الله. Tout le monde a félicité, c'est un repas délicieux, on n'oublie jamais le repas تاعها. La vérité انا بعدا personnellement والجماعة اللي حضروا كاع هنا كاع شكروا الماكلة نتاعها ما شاء الله، يعطيها الصحة ويطول عمرها ويطول عمرها كما هكذايا ويبعد عليها العين. الله يعطيك الخير، الله يحفظك. Merci beaucoup, à la prochaine. الله يعطيك الصحة. أنا فوتت لكم مور العرس، مولاه هو اللي يهدر. هاد العرس خدمتها حسنة، خدمتها في بالحبيب، وخدمتها بوحدها، وقبضت les dates بوحدها، وسقدت بوحدها، وطيب خير مني. والله العظيم ما راني نزيد عليكم، الله عظيم عليا وعليكم. طيبت غاية وشكروها وهداوها وفرحوها وشكروها. الماكلة كانت تجي عسل. وانا كنت، هي كانت في بالحبيب وانا كنت وين كنت؟ الرمشي. في الرمشي. وعاود كي انا مشيت نجيبها من بالحبيب غير سقتها مع l'auto ودخلت انا لبالحبيب، هي مشات لرويال. الناس اللي خدمت لهم في رويال يكومونتونا، والناس اللي خدمت لهم بالحبيب يكومونتينا، والناس اللي خدمت لهم في الحنايه يكومونتونا، والناس اللي خدمت لهم في الرمشي كومونتونا. المهم حباباتي، حسنا خدمت بوحدها وراها طيب بوحدها وراها تقبض les dates بوحدها. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. والراجل سمعته واش قال، هذاك ميقري خدمت له في بالحبيب، وعاود تاني مرة واحدة أخرى خدمت لها في رويال، تاني فرحت بيها وهضرت وسجلنا لكم. كما قالت لي رقيه، هذه رقيه باهيه، انا نقولها رقيه، هي اسمها باهيه، تخدم تما في la salle بالحبيب. قالت لي عرسك دار boum. الحمد لله يا ربي. ونسلم على باهية، نسلم عليها، الله يبهيك، ما قال ربي ما سماوك باهية حتى باهية. الله يفرحك ويعاونك رب العالمين. فرحت ببنيتي واستقبلوها استقبال ملاح وفرحوا بها وفرح بها مول العرس هاد الميقري، وهداها هديه، والماكله جات شابه وسمعتوه بودنيكم واسم قال. المهم الغزالات، هي خدمت بوحدها وانا خدمت بوحدي، ونهار اللي ما تخدمش بوحدها تخدم معايا، ونهار اللي تخدم معايا ترفد عليا النص. الحمد لله يا ربي. المهم الغزالات، انا طولت على حباباتي من الخدمة، من la charge la charge la charge، لدرجة المواعين كنت كريت لهم boxeur، كنت نخليهم في boxeur ما نخرجهمش، يقعدوا يباتوا عند السيد في ال boxeur حتى نعاودوا ندوهم لبلاصه واحدة اخرى. الحمد لله يا ربي، ربي يوفقني. هذا هو البرقوق اللي دارته حسنه، هذه la salle بالحبيب، الناس اللي طيبت فيها تعرف. وهذا السيد هدرها نيشان، قال لي غير صوريني، قال لي وسجلي لي، قال لي واش شفت في بنتك. الحمد لله يا ربي. قامت هاد العرس، قامت عرس في رواية. تاع les côtés كاع واش تحكي انت، هذه بنت حسنه جميلة، وتقول لك امك حسنه حسنه، يا كاين ولا ما كاينش؟ تقولي حسونتي. Voilà تقول لها حسونتي. حسوني. عاود on peut dire ça. اليوم فرحتيني، على بالك حمرتيني وجهي. فرحك ربي. والله على بالك le soir, le matin, le soir. واليوم le plus pire c'est que العشية اللي كان الشعب اكثر من العشية في النهار، والحمد لله كاع وكلاو كاع شربوا، ما عندي ما نقول. والناس تاعك والجماعة كاع اللي حضروا لهنا، كاع اللي حضروا بالنساء بالرجال، ما كاش اللي ما شكوش la soupe تاعك والماكله ما شاء الله، un très bon repas, un très bon. فرحك، فرحتني. ربي طول عمرك ويلقاك عاود الحلال اللي خير خير منك. يفرحك. هذا ما كان. فرحك. تهلا في وان شاء الله المهمة. يكون عندها مستقبل يا ولدي. مستقبل باذن ربي هو اللي يجيب الخير. يفرحك ربي هذا هو. ان شاء الله. سمعتي، وتهلا في المهمه، هي الاسد اللي ما عندوش مو ما عنده والو. قال لك يدير حاجات في فمه يفرحك، يسترك هذه هي. ويجعلك تكون من اهل آمين يا الجنة رب. بعد عمر طويل ان شاء الله. فرحك. معليش خير. يفتح عليك. هنا حباباتي، بنتي راها في الرواية صورت، انا ما صورت لكمش، انا اللي تصورني حسنه ما كانتش معايا. المصورة هربت. المصورة هربت. هنا حسنه راها في الروايات. وانا اللي في بالحبيب. قلت لكم كانت هي في بالحبيب، انا كنت انا ومين جيتك، وين كنت؟ جيتيني من الرمشي. من الرمشي، انا كنت في الرمشي، هي كانت في بالحبيب. انا كي خرجت من الرمشي ومشيت لبالحبيب، كنت في بنيارو ومشيت لبالحبيب، هي خرجت من بالحبيب مشات للرويال وانا قعدت في بالحبيب. المهم بقينا نديروا اختلاف، نبدو في البنات، نبدو في النساء بيناتنا، ونريحوا اللي يريح نخلوه يريح. العرس اللي كان فيهم يومين في الدار كنت نخليهم يريحوا باش نعاود نديهم يومين نهار من مورا خوه. المهم اخدمنا وتعبنا الحمد لله يا ربي. واحد التعب ما نقول لكمش كي داير، وواحد العرق حار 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 في هاد السخانه وفي هاد التعب في هاد السخانه، والعرس ماشي ساهل. والحمد لله حسنا راها تمشي تقبض بوحدها، والناس كاع شكرتها وسجلوا لها وهضروا لها وفرحوا بيها. وهذه تاع رويال انا نسلم عليها، الله يفرحها رب العالمين كما فرحت لي بنتي وبنتي فرحتها. الحاجة اللي نقولها لك، انت راكي قلتي لنا نجي عند حسنه في الدار، انا راني خدامه، نهار اللي نقعد في الدار نعيط لحبيبتي، خاصني نسمع من ودنك اللي قال لي نسمعه من ودني من فمك. المهم الحبابات هنا حسنه دارت الكفتة، دوك تشوفوا شحال داروا كفته، وكفته شتو واعرة في التكوار تاعها وهذا. المهم ربي يعاوننا ورانا نتعبوا نتعبوا واحد التعب ما تصوروش كيش داير، بالسي باش نقد نصلي، بالسي باش ما كانش الرقاد، ما كانش يجا معنا ربي اللي تبقى في البنات ترقد وبالتور ديك الساعة ما تلحقهاش. المهم الغزالات، وعاودت انا وبنتي مشينا المغنية تاني، خدمنا الحمد لله في مغنيه. نسلم على ناس مغنيه كاع ما شاء الله عليهم، في همتهم في طبعهم، في دويرتهم. انا راني مصوره هذاك الفيديو تاع مغنيه، غير نفضى ان شاء الله الرحمن الرحيم، وكنتي معايا صورته، كي نفضى نطلقها لكم ان شاء الله يا ربي. المهم الغزالات هذه هي الكبته راكم تشوفوا، هذه هنا راه في رويال، الناس اللي تعرف الكوزينة تاع رويال وقبضتها حسنه، وهاد اللاضات قبضتها حسنه. نتمنى هذه اللي فرحت ببنتي تكومونتي وتحكي الحقيقة، مانيش باغية من فوق الحقيقة. الحمد لله يا ربي راني نطلقها تخدم على راسها بوحدها. هنا قالت لي يا ماما درت زوج قزارات، درت واحد كبير وواحد صغير، خاطر جاوها les invités بزاف. المهم الغزالات ها هو اللحم تاع حسينه اللي طيباته، هي صورت، انا غير راني في الدار نمونطو وراني نهدر، هي صورت تما وكانت بوحدها وانا كنت بوحدي، قليل في كنا نتلاقاو في عرس واحد. خدمت هاد العام الحمد لله يا ربي، وان شاء الله يا ربي يطول عمري ونشوفها العام الجاي ان شاء الله، تخدم بوحدها ان شاء الله الرحمن الرحيم. بنيتي الحاجة اللي نقولها لكم ما راش باقي لها بزاف، تبقى كي تخدم العراس توري روحها وتسجل فيديوهاتها بوحدها وتوري وجهها ولا دبر راسها. المهم هي دات الباك، بصح قالت لي يوم نتمشى في هذا ال domaine تاع الماكلة، قالت لي ما نتبع حتى حاجة، قالت لي نتبع هذا ال domaine نقرا عليه وندير عليه دبلومات ونسافر عليه وكل شيء نديره عليه ونتمشى في هذا ال domaine. عجبها ولد الوز عوام. انا كنت في الماكلة وبنتي جات كيفي والحمد لله يا ربي، وربي ان شاء الله يكون معاها. عادة طالعه ورده مسكينه وغير صغيرة. والحاجة اللي نقولها لكم طلبوا لها ربي يبعد عليها العين ويبعد عليها الحساد والناس السوء وناس الشر، خاطر تا واحد يقول لك الا شت بن عمك ربح، صاحبك ربح، قول بن عمه ما شافاش. الحمد لله يا ربي. طلبوا ربي لبنتي يبعد عليها الحساد ويبعد عليها العين والناس اللي تغير وتحسد. هذه هي السلطة اللي دارتها هنا في رويال، درتيها هذه السلطة اللي دارتها في رويال، وراتكم اللي دارتها في بالحبيب. المهم الخدمة اللي خدمتها كاع رانا مسجلينها، وهي يفرحوا بها اكثر مني، لخاطر هي راه عاد صغيرة وجاية في الدنيا وما يامنوش في الاول باللي راها طيب. انا في الاول يخافوا مني، يقبلوا يقولوا لي يكونوا متهربين. انا هذه انا نفرحهم هذه نتاع رواية. نسلم عليك الحبيبة وربي يفرحك، وانا ماشي غشاشه باش نغشك، صيفط لك كنت عارفه واش راني مصيفطت لك، فرحتك وانتي تاني فرحتي لي بنيتي وفرحتي بها وعنكتيها وسلمتي عليها ودعيتي عليها بدعوة الخير، انا فرحت كي فرحتي بنتي. المهم الغزالة انا ما نغشكش، وكان ما كنتش عارفه روحي واش راني طالقت لك ما نطلقلكش، مانيش غشاشه وحرام عليا نغشك. وانا قلت لك لو كان ما تخدملكش ما تخلصيهاش، وانتي خلصتيها وزدتي فضلتي عليها. وبغيتيها وعنقتيها وسلمتي عليها وفرحتي بها، فرحك رب العالمين. وهذاك الميقري اللي هضر فيه بالحبيب نسلم عليه ونقول له تحياتي منا عندك ان شاء الله. الحاجة اللي نقولها لحباباتي، بنتي راه تخدم بوحدها، تخدم على الشابين والبنه والله الا خير مني، هي دايه l'astuce تاعي والحساب نتاعي والعبار نتاعي وكل شيء نتاعي. بصح هي من صغيرة الناس تفرح بها اكثر فاكثر، خاطر ما يكونوش حاسبين وحده صغيرة تخدم عرس، ما يكونوش عارفين هاك. والله البنات اللي خدموا معاها يكومونتيو، وصحاب العرس يكومونتو، واللي حضروا كلاو ماكلتها يكومونتو. وراني ماشي نفوت لكم مولات العرس تهدر، كي جات عند بنتي سجلت عند بنتي كانت تشكرها، بنتي خدمت لها بوحدها في الروايال، هي دوك تسمعوها بودنيكم واش تقول لكم. المهم بقاو على خير ان شاء الله الرحمن الرحيم، تكونوا في الخير وحنا نكونوا في الخير، وربي شوفي ربي ما يضيعش اجر المحسنين. دوروا رانا نجيبوه بالعرق بوحده. جاونا ناس من بعيد ثاني كاع عسكر كاع des colonels كاع راهم هنا. ça y est ال numéro تاعك غادي نمده نمد. هذه بنتي انت طيبة. المهم عجباتك؟ انا فرحك انا كي قلت لك يعطيك الصحة يعطيك الصحة. اختي حفظك.